هاد هو الصندوق، أكيد صندوق الكنز. يا لطيف، شو هاد؟ شبح قرصان. الهولندي الطائر حارس الكنز. كرست حياتي كلها لجمع هذا الكنز، ويجب أن تكون أهلاً لكي تستحقه، ولذلك عليك الإجابة عن 3 ألغاز. شو؟ تلت ألغاز؟ عن شو عم يحكي هاد؟ ويا سلام على العربية، فككت تفكيك. إن عرفت الإجابة الكنز لك، وإن لم تعرف فسوف تموت. هل أنت مستعد؟ شو؟ بموت؟ شو هالورطة هاي؟ خلص ما عاد في مجال للتراجع، لازم كمل للآخر. الآن لا مجال التراجع، لديك دقيقة واحدة للإجابة عن كل لغز. دقيقة واحدة، ها؟ طيب خلينا نشوف شطارتك. اللغز الأول: أمشي في الصباح على 4، وفي الظهر على 2، وفي المساء على 3، فمن أكون؟ 4 الصبح، و2 الظهر، و3 العصر، شو ممكن يكون يا ترى؟ والله صعبة. لقيتها، لقيت الحل. الحل هو الإنسان. أي نعم، لما بيكون صغير بيمشي على 4، ولما بيصير شاب بيمشي على 2، ولما بيصير ختيار بيمشي على 3. بالعكازة تبعه. أحسنت. ربما كان هذا اللغز سهلا، لكن القادم سيكون أصعب. ما في شيء صعب على فكرين القرصان العبقري. يلا جيب اللي عندك. اللغز الثاني: لدي جذور لا يراها أحد، أطول من الأشجار، أرتفع وأرتفع ولكن لا أنمو، فمن أكون؟ لديك دقيقة واحدة. هذا اللغز شكله أصعب. انتوا ليش ما بتساعدوني بدل ما تتفرجوا وبس؟ كنت بعرف إنه ما في شيء صعب على فكرينه العبقري. الحل هو الجبل. يبدو أنك ذكي جدا. حسنا، آخر فرصة، إما الكنز أو الموت. تلتئم كل الأشياء، الطيور، الوحوش، الأشجار، حتى الحديد والفولاذ. الصهخور الصلبت إلى غبار، أقتول الملوك والفرسان، فمن اللغز الأخير صعب. شو هو الشيء اللي بيهدم الصخور وبيقتل الملوك والفرسان؟ شكلها عجزت عن حل اللغز، وهالهولندي الطائر شكله متحمس ليخلص علي. شو هالورطة يا ربي؟ الوقت بدأ ينفذ. تاك تاك تاك، اعطني إجابتك الآن. تيك تاك، الوقت. أي نعم، هاد هو الجواب. الزمن، الزمن بيقضي على كل شيء. ماذا؟ لا بأس، لقد نجحت في الاختبار. يمكنك الآن الحصول على الكنز. صندوق يحتوي أغلى شيء تريده في هذه الحياة. ذلك هو الكنز الحقيقي. ركز جيدا على ما ترغب به، لا تضيع الفرصة. راح، شكلها نجحت. عملتها وأخذت الكنز. بس لحظة، الكنز هو الشيء اللي عن جد بدي إياه، معناها رح لاقي موز بالصندوق؟ يعني كل هالتعب والمغامرة مشان صندوق موز؟ بس حارس الكنز قال لازم ركز عشان أحصل على إلي بدي إياه. شو هو الشيء اللي بدي إياه أكثر من الموز؟ شو هاد؟ مثل ما شايفين، الحصول على 1,000,000 مشترك بقناتي هو اللي بحلم فيه. شكله حلم بسيط مو هيك؟ ممكن يكون، وشكله بعيد، بس بدعمكن رح نوصل إن شاء الله. هلا وقت الرجعة على البيت، المغامرة خلصت هون. بشوفكم بمغامرات جديدة مع فكرينو العبقري. سلام.